لعد انا صار لي ساعة ايش دا احكي يا سجاد؟ دا اقول لك هذني كل السيارات اللي بايعهم بالاقساط. هي كل واحدة قسطها $500، شو تريد نجمع لك اياهم؟ انت منو قال لك انا راح ابصم لهم؟ السيارات كلهم طالبات تحويل هسه، والشغله كلش بسيطة. واحد واحد روح لهم، كلهم اريد اقساط، والاغلبيه حيقول لك ابو العز طفر وما راح يعطوك، راح يقول لك من يرجع ابو العز نتفاهم. هسه الحق ويا من صار ويانا. كل شو اريد منك اني؟ تروح سيارة سيارة تحجزها. حجزنا على السيارة، زين هسه العالم منتج على المقدمات، شلون حنرجع عيالها؟ وليش دا نرجع المقدمات؟ احنا من رحنا وطالبنا بحقنا نكروه، وهم كذلك، احنا حقنا ورجعناه، مالكم مقدمات يعني بعد. المهم عفك من هذا الموضوع، اذا ما تقدر انا عندي واحد صديق اسوي له وكالة عامة مطلقه وتطلع من الموضوع. وقع عندي سالفة السيارة مالتي. ليش ايش بيها سيارتك؟ شو تريد نسوي لها؟ هم راح تبيعها؟ طبعا تبيعها وتحول لي فلوسها. زين ابو العز، اذا جوني الديانة هنا ايش راح اسوي اني؟ كل شيء تسوي. اي واحد راح يجيك اعطيه سجلات، قول له نطلب الناس هواية وما حد يقبل يسددنا، طلعوا فلوسكم بيديكم. انا بالنسبة لي ضربتي وشلت ذيك القوية، فهذني ما اريدهم بالعافية عليهم. ابو العز انت ما خليت لك خط رجعه، ما بيها مسؤولية علي. انت ما لك علاقة بابا، ليش مسؤولية عليك قابل؟ كل اللي اريده منك خلص شغلاتي وراح على وزك، بس دير بالك تصرف صرف مشبوه، ترى تلفت الانظار عليك. شو وقت راح تسافر انت؟ طيارتي بعد ال4 ساعات وجنطي لحد الان بعدني محضرها، واريد منك شغله، شكو ايفون شكو جهاز ثقيل وغالي شيله ضمه بالقاصه. شبيك هجمت الباب هجم؟ ما تقول لي شو تريد؟ صار 6000 مرة تجيني. عيوني ابو طارق، برايك هو يرجع لو ما يرجع؟ ما يرجع، اخذ الفلوس وسافر بيها وهسه دا يتونس. ايش قد نصحتكم؟ لا يرجع، وبالعز خوش ابو العز، رجال سافر حتى ينفه عن نفسه، وانتم اعداء النجاح. ترجع لنا بالسلامة ابو العز. الله لا يوفقك، سويت بهاي العالم. طبعا كلها صوجك، انت اللي خليت الفكرة براسي. والله يا يابا انا ما لي علاقة، انت طمعت، انا لو بمكانك على الاقل اخذ منه ضمانات. لكن شيب من شيب، اقول لك برايك هو يرجع لو ما يرجع؟ شي يرجع يابا؟ سوى دي يفتر بالروز ودي يدعي لك، غير وانت متونس بفلوسك. بس قلت لك ابو العز خوش انسان، يرجع وانا ذكرك. كيفك؟ بس انصحك نصيحة، روح دور وراه بلكي تلقى شيء يعوضك عن خسارته. وداعتك ما عوفه، وراه وراه، وين يريد يروح يطير هم صيده. لك ابو جواد، الليل كله ما دانامه، انطرحنا زواج، صرنا حالنا حال ذولا دا يشغلون فلوسهم يمه. ايش عبالك لعد يا اخوي؟ هذا اللي يصعد بسرعة، بس اخلو لك فك ابو العز الا اكلك. ابو جويده هذا ما حسبنا حسابه، هم يا ريت لو راجعين للصفر، رجعنا تحت الصفر ومطلوبين رقم خيالي. لك ابو رقيع، عيد خشت السيارة ما عجبني. حقك يابا حقك، هي افترت بعد درب القصاب عالشلي. شلون لك؟ فلوسي اليوم اريدهن. لك عوف الامثال، مو رجعتنا للصفر. ابو العنبه على كيفك ويانا احنا هم اخوتك. انت ما تقول لي كل شيء لازقها بالامثال مالتي. لك بابا ترزق رزق الوحوش وغير رزقك ما تحوش. السلام عليكم، مو دادق عليك ليش ما تجاوب؟ ليش يابا من انت حتى دا اجاوبك؟ اعرفك تعرفني. انت شنو مغشم روحك؟ غير عليك اقساط من السيارة. امشي لك ابو العز وطفر، من يرجع عود نتفاهم. قد احبكم من الصر اللي واتي، بعدين تجون تبوسون الايادي. خفاصه حرامية، فتح الباب. ها منو؟ ليش يشد الباب؟ تعال اطلع، تعال تعال، بعدك ما شايف شيء. فلوسي وين؟ فلوسنا وين؟ اخوك وين راح؟ وانا شو علي؟ انا قلت لكم روحوا شغلوا فلوسكم يمي، روحوا دوروا عليه واخذوا الفلوس. ها حلو، انتوا عائلة قفاصه يا ناس، هذول العائلة قفاصه، باقوا فلوسي حرامية، هذا البيت مطلوب. لك عم انت هم جابك عليهم ذول الحرامية قفاصه ذولا، حرامية على نفسهم. هذا البيت انا طالبه فلوس، وانا وياكم والقانون. يلا استلام. انا اعلمكم الحيال. عمو ممكن اسالك سؤال؟ اسال. برايك هو يرجع لو ما يرجع؟ شنو اللي يرجع والما يرجع؟ انت هم منطيهم فلوس؟ اي عمو 250 مليون و85 مليون. جد؟ اي والله يا عمي هذا كل المبلغ. تشتكي؟ اي والله انا ما عندي احد، انا يتيم. خليني اروح وياك. امشي ياي، امشي. يا الله بسيطة. رحم الله والديك. بالعافية ابو العز، غير وانت متونس. اقول لك هذول ليش ما شكونا؟ لان ما عندنا دليل عليه. اقول لك تعوفه لحقك؟ لا. ليش بنروح ونقشول المحل؟ بالنسبة لي انا ما اقدر. يا جبان. والله انا ما اعرفك، بس مبين هم الطلبة لابو العز. بعد شلون متونس وانت بدبي بفلوس ابويا وبفلوسك. انشب ادبسز تشمت بابوك. اقول لك عمو ايش راح نسوي هسه؟ امشي وياي وراح ارجع لك حقك مضاعف. امشي. بسيطة، هذا محله. يعني ما امشي قدامي. يعني لك يا ابو العز الخفاص. لك فلوس ياخذها منكم غصبا ما عليكم. وين استاذك؟ وين استاذك احكي؟ ها؟ الفلوس اريدها الفلوس مالتي. نريد فلوسنا هسه؟ العفو، شو تريد؟ اريد ريزو اعشاب ولا الحج كنتاكي سوي روحه غشيم. اريد فلوسنا. اعصابك حبيبي، تريد فلوسك؟ اخذهم، منو اللازمة؟ اي ومين اخذ فلوسي؟ محل ما بي موبايلات بس كفرات. عمي احنا نطلب هواي عالم بس ما حد يصدق. حلو، نطلع انت من الموضوع، قوم جيب لي السجلات وانا اعرف شلون اجمع الفلوس. يقول لك الغرقان من يغرق لو بيده يتشلب بقشايه. وانا دائما يخطر ببالي سؤال، شنو السبب اللي يخلي الانسان يوصل لهاي المرحله؟